نبيل شعيل نشر صورة مع سعاد عبد الله ونوال الكويتية من حفل تكريم أمير دولة الكويت الشيخ صباح الأحمد الصباح وولي عهده معاه. كمان نوال الكويتية نشرت صور من نفس الحدث بتسلم فيها على سمو الأمير وولي عهده. أما وان هو تشونغ فزار زميله في موقع تصوير مسلسل حياة تانية وتصور مع أسيل عمران، هبة الدري، نور الغندور وزينب غازي. حسن البلام عيد على زهرة عرفات في عيد ميلادها. كمان سوسن أرشيد نشرت صورة جوزها مكسيم خليل وعيدته بمناسبة عيد ميلاده.